So هي الهدية عكيفي. Wow wow wow. اسمع، هدول صور بتحتفظ فيهم، انتبه تضيعهم. Wow. وهدول وردات. Wow، والورد. وهدول الهدايا، ان شاء الله يعجبوك يا عمري. يا عمري شكرا. يا تفتح الهدايا. ليش انا خجلانة؟ المفروض هو. وانا خجلان اقسم بالله. دور محمود يفتح الهدايا. شو بتتوقع الهدية هي؟ ما بعرف. افتح؟ أول شي شفت الوردة عشان أنا رشيت عليها عطري. الله. أيوة وزع. والله والله بخجل. يلا. Wow. يا عمري، iPhone الجديد. Yes. يا عمري شكرا شكرا. عفوا، مبروك. Wow. هاي سماعات Apple الجديدة. Wow. لأنه بحب شو ال gym. Yes. Wow. لأنه بتروح على الجيم وهيك، فهي من Apple. شو هالذوق هذا يعني؟ عن جد؟ بتعرف كان بتجيب لك شيء بخص الطابة؟ والله كان بتجيب لك شيء هيك بخص الطابة. والله ذوق حلو يا عمري. عن جد؟ شكرا. عن جد؟ Thank you يا عمري. لا بس حاج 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 حاج. لا هي الهدية simple simple، يعني مش هدية لذيذة أكثر. هيدي بحسها أهم هدية. ليك ال glitter. هاي بحسها أهم هدية أنا. لا حس شو. هي بتحطها بغرفتك، okay؟ ايه. وبتشحنها، so شوف شو بيطلع لك. لا wow wow. استنى علي الصوت بيتعلق. سامع سامع. فيك تغير كل الفيديوهات لكل العمر. فيك تحط شو ما بدك فيديوهات عليها، بس انا حبيت احط هذا عشان يكون ذكرى حلوة بيوم فالنتاين. الفالنتاين. يا عمري شكرا شكرا، الله يخلي لي اياك يا عمري. ال iPhone. Wow wow. شوف لي لونه wow. Please. Wow. احلى لون جبت لنا. Wow. اجمل لون جبت. بسم الله بسم الله فيك شيلة. Wow. الله.